يا رب ارزقني راحة في القلب وسكينة في الروح وطمأنينة في الحياة. اللهم لا قلق ولا خوف ولا تشتت، افتح لي الأبواب وسخر لي الجند والأسباب. اجعلني مباركا ذا أثر الطيب، وهب لي من لدنك رحمة ولطفا ونورا من عندك. احفظني واحفظ لي أحبتي من كل سوء يا أرحم الراحمين. اللهم بقوة تدبيرك وعظيم عفوك وسعة حلمك وفيض كرمك أسألك أن تدبرني بأحسن التدابير، وتلطف بي وتنجيني مما يخيفني. اللهم لا أضام وأنت حسبي، ولا أفتقر وأنت ربي. أصلح لي شأني كله، ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين.